بون الاسباب تاع نشوفوا الاسباب قبل لا ندير ريباراتور فريجيدير، قبل لا نديرو ريباراتور نشوف واحد الحوايج. خاطر كاين واحد الاعطال ما تقدر تعالجهم في البيت برك، ماشي لازم تروح للريباراتور يحبس لك الفريجيدير ولا تروح تدير ريباراتور. ممكن معظم الاعطال يعني 50% من الاعطال ولا 40% من الاعطال نقدروا نجتنبوها ولا نسيوها في الدار. في الدار كيما سيرتو في لي فريجيدير نوفروست، لي فريجيدير نوفروست يعني اللي ما يديروش لاكلاص هنايا، اللي ما يديروش لاكلاص نوفروست يعني فيهم فونتيلاتور. هذو تقريبا 40% من الاعطال اللي يوقعوا في هذه الثلاجه هما اعطال اعطال يعني تصرا في البيت، يعني غلطات تاع اهل البيت هما اللي يديروا غلطات باش يديروا الاعطال هذه، ومن بعد يولي ما يبردش، يا سواء يولي يبرد الفوق والتحت ما يبردش، يولي تحت ما يبردش، كنا تلقاه ما يبردش فهمتني، والفوق يبرد نورمال. دونك هذا سما مش خاصو الغاز ولا فسد ولا تقريبا، يعني هذا نقدروا نعالجوه في البيت قبل لا ندير ريباراتور. دونك اللي راني نقدم في الفيديو هذا يعني مختص في التبريد لمده 34 سنه، يعني انا اختصاصي تبريد وتسخين. دونك راني نقدم البنت تاعي في هذا الفيديو اللي في القناه تاعها. دونك نشرح لكم كيفاش يكون عندك فريجيدير هكذا ويبرد من فوق، ولا العكس يبرد من فوق والتحت ما يبردش. هذا ماشي خاصو غاز، هذا قبل دير ريباراتور. هذا واش ديروا؟ تفصلوه على الكهرباء، تفصلوه من على الكهرباء ناحي لابريز، وتفتحوا البيبان، خلاص. يعني هذا نقدر نقول لكم درك تقنيا واش صرا العطل هذا. نفتحوا هكذا الباب فريجيدير، يتفتح كامل كيما راه هكذا، نفتحوه ونخلوه مدة 24 ساعة والله حتى نشوفوا. خاطر لو واش راه يصرا هنايا كاين فونتيلاتور هنا وين يصرا التبخر تاع الغاز ولا الغاز تاعنا ليفابوراتور هنايا، والتحت باش نوصلوا التبريد للجهة التحتانية كاينه فونتيلاتور هي اللي تهبط لتحت، هي اللي تخرج من تحت. كاينه فونتيلاتور، هذا الفونتيلاتور، هذو هي اللي تخرج البروده لتحت. كاين هنايا واش كاين ايفابوراتور. بون هنايا نواصلوا. اني فتحت الثلاجه كاع من هنا، اني فتحتها من الحيط الاخر. هذا كاين ايفابوراتور هنا وين يصرا البروده، تصرا في البروده ديما الفوق، والبروده تهبط بجهه، تهبط بالفونتيلاتور لتحت. يبقى هذا يربي في لاكلاص، ومن الفتيح. خاطر كيما هذا الفريجيدير كي نفتحوه هكذا، كي نفتحوه ونطولوه يبدا يسينيالي. كاين دي فريجيدير اللي ما تخلي هاك الباب مفتوح ولا تنساه مفتوح شويه ما يسينياليلكش، يبقى يدخل في الهواء. والفريجيدير الثلاجه تكون في المطبخ، كيما حنا ماناش دايرينها في المطبخ، انا دايرينها في الهول. هي الاحسن الوضع تاع الثلاجه. الانسان اللي عنده لساع يديرها في الهول، ما يديرهاش في المطبخ، خاطر المطبخ فيه لي فابور تاع الطياب هذوك. ولي فابور هذوك كي تكون الباب مفتوح شويه، يكون مفتوح شويه والله يفويتي لي جوان. هذا لي جوان تاعنا يفويتي هكذا، يفويتي هاك. المهم يكون مفتوح هكذا، يعني مفتوح شويه برك هكذا، يبدا يدخل البخار. البخار هذاك وين يروح؟ راح يروح اوتوماتيكمون هنايا، خاطر هنا الدوره مغلقه، كي تبلع الباب مغلقه، يولي ديما الحاجه السخونه تروح للبارده. الضغط المرتفع ديما يروح للضغط المنخفض، تروح لهنا ويبدا يكون لنا هنا في الجليد في لاكلاص الساقع هذاك، يبدا يتعمر يتبوشن هذا بيسك فيه دي ريزيستونس. هذا هو نورمالمون في العمل تاعو، كاين دي ريزيستونس عنده وقت يمشي ويدير الاخر. بصح كي يكون الجليد هنا بزاف وهذا يسكر من لاكلاص. هاو ديجا شوف بدا يدير في لاكلاص، شوفوا هنا بدا يدير في لاكلاص، يبدا يتلم هنا، هاو يتلم هنا بتاع في البلاصه هذه. ومن بعد هذه اللي تخرج الماء تتبوشا يبقى يطلع لاكلاص، يطلع حتى لهنا. كي يطلع لهنا واش يصرى؟ تولي الفونتيلاتور هذه ما عندها حتى اهميه، يولي تنقص البروده
واللي الفريجيدير ما يبردش، وهو اصلا الغاز تاعو لاباس به، ولا الغاز تاعو لاباس به، كلشي لاباس به. دونك ديما كي نديرو تغسلوا الفريجيدير في الدار ولا تحبسوه بور ديجيفراج باش ديجيفريوه، تحلوا البيبان هكذا، تحلوا وتخلوه مده 24 ساعه حتى تشوفوا الماء من الجهه التحتانيه يسيل، خاطر كي يكون فيه لاكلاص بزاف يتعمر الباك هذاك والموتور مش يمشي، الماء يفيض وعاود بدا يسيل. كي تشوفوا الماء يسيل هذا حتى يسيل كومبلي، يفرغ. كي يفرغ يدفيد. انا كان فيه دو ايفابوراتير، كاين واحد وهنايا اوتوماتيكمون، هذا هو المشكل اللي راح يصرى، راح لاكلاص هذاك يذوب بالسخانه يهبط كاع، ومن بعد تعاودوا تبدلوا الفريجيدير تاعكم وتمشيوه يرجع يبرد. يعني 40% من الاعطال اللي راهي تسرى في الفريجيديرات في الدار، هذا هو العطل تاعها الوحيد، ما عندها حتى عطل اخر. انا نحكيو على فريجيدير نو فروست اللي ما فيهمش ما يديروش لاكلاص على برا. دونك اللي يديروا لاكلاص على برا، لاكلاص على برا يعودوا ما يبردوش، كي يتعمروا بلاكلاص يديروا كوش تاع لاكلاص، والكوش هذيك تبدا تكبر. واش يصرى الكوش هذيك تكبر، تولي شغل ما ديرش تبادل، ما ديرش لي شونج بين الوسط اللي رانا نبردوا فيه، باسكو خشانت. كي تولي خشان تولي عازل. دونك هذاك غير يخشن لاكلاص شويه نعاودوا نديجيفريوه، نهبطوا ثاني نبلعوا ونفتحوا الباب ونخلوه يمشي. يعني في الاخرى قبل لا تدوا الريباراتور ويقول لكم الغاز والاخرى، باسكو انا نهضر معاكم كان مختص مده 34 سنه، مختص التبريد المنزليه والصناعيه والتبريد التجاريه. دونك الفريجيدير نوصيكم ثاني حاجه واحده اخرى، كي يعود التريسيتي يروح ويجي، لازم تنحوا لابريز، خاطر كون يولي التريسيتي تروح وتجي الموتور عنده انفراكسيون دو سكوند باش يعاود يقلع في لو ديماراج فراكسيوني. دونك هذا مو تكنيك. حنا موجهين الفيديو هذا للمستعملين تاع، ماناش موجهينو لي تكنيسيان، انا موجهينو الناس المستعملين. الناس المستعملين ما نقدروش نهضروا معاهم بلي مو تكنيك، باسكو ما يفهموهمش. هما نعطوهم التوصيات والاخرى باش يحافظوا على الفريجيدير تاعهم. كي يولي التريسيتي تروح تجي نحوا لابريز حتى نستابيليزا التريسيتي، ومن بعد مشوه. سينو يولي يكلي الموتور يروح قادر يخسر لكم الموتور ولا يتحرك لكم الموتور. دونك هذه هي تقريبا التوصيات اللي نوصيكم عليها في الفريجيدير باش تحافظوا على الفريجيدير تاعكم. ونومبلاسمون تاعو من الاحسن يكون في بلاصه مهويه ويكون في بلاصه مهويه، ويكون ما يكونش في الكوزينه. اللي عنده ليتساع اللي عنده الباطيمات الله غالب، واللي عنده ليتساع في دار ولا في دار وحده، والله من الاحسن الفريجيدير يخرجوا من الكوزينه، وثاني يخلي ليتساع بينه وبين الحيط. اذا كان عنده الكوندونسير باين اللي فيه الشباك هذاك، يخلي ليتساع على الاقل واحد 15 سنتيم. كيما هذا ما فيش كوندونسير، فيه كوندونسير انكومبوري لداخل، جاي لداخل. دونك عنده تبادل حراري لداخل يصرى مع الاخرى. دونك هذا حساب تقني اللي عنده ديما بعدوه على الحيط، ما تقربوش على الحيط، باسكو هذا ثاني ياثر شويه على الكومبريسور وياثر على البروده. يولي يخدم بلاصيرته في الصيف، يولي شغل يخدم فيه سخانه كبيره وقادر يحرق لكم لي موتور. دونك هذا هو يعني الفيديو اللي قدمته للبنت. ان شاء الله يكون عجبكم، وان شاء الله انا ندير لكم دي فيديو فيما يخص لا كوزينيير ولا ماشين لافي، كل ما يخص الالات الكهرومنزليه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.